في 11 يوم ونص بس انت تقدر تعمل مليون جنيه. ما تقلقش، مش مخدرات ولا سلاح ولا تسويق شبكي، انت بس محتاج تكسب جنيه كل ثانيه، وفي اقل من 12 يوم هتبقى مليونير. قبل ما تشتم تفتكر المليار بتعمل في كام يوم؟ 100 1000 بالكتير؟ لا، لو بتعمل جنيه كل ثانيه فانت محتاج اكتر من 31 سنه عشان تعمل مليار جنيه. طبعا دلوقتي هتقول في نفسك هو في حد بيكسب جنيه كل ثانيه؟ طبعا لا، في ناس بتدخل اكتر من 1000 و2000 جنيه في الثانيه، في الثانيه الواحده. احنا بعاد قوي يا لطيف. عارف المشكله في ايه؟ ان ثروه البليونيرز احنا مش قادرين نستوعبها. خلينا افكرك بمواقف كده كلنا اتريقنا عليها. فاكر لقاء نجيب ساويرس لما قال لك ان انا مش بجيب لبس من براندات ولا انا بشتري من زارا؟ السوشيال ميديا كلها اتقلبت، الناس بدات تسف وتقول ان زارا بالنسبه لنجيب ساويرس زي التوحيد والنور بالنسبه لنا. خليني اقول لك ان التشبيه ده مش صح. بحسبه بسيطه هتلاقي ان نجيب ساويرس لما يدفع في البنطلون 1000 جنيه كانك بتدفع في البنطلون لا مش 10 جنيه ولا حتى جنيه، كانك بتدفع في البنطلون قرش. يعني العربية اللي ب500,000 جنيه هو بيشوفها كأنها 5 جنيه، والقصر اللي ب10 مليون هو بيشوفه كأنه 100 جنيه. ده لأنه بيعمل في الشهر حوالي 500 مليون جنيه، يعني 100,000 ضعف متوسط دخل الشاب المصري في الشهر. وده بيذكرني بمقولة خالد عليش: انت كحيان يا محمد. كلنا عارفين ان العالم متقسم طبقتين، فقراء واغنياء، بس خليني اقول لك ان دي معلومه غلط، لان المليونير اقرب للفقر اكتر ما هو للبليونير، وفي طبقات تانية في النص وتقسيمات مختلفه ومحدش مننا يعرف عنها اي حاجه، وده اللي هنتكلم عنه في الفيديو ده. اول ليفل للثروه من 10 ل 30 مليون، ده الليفل اللي انت ممكن تكون عارف ناس فيه او تقدر توصل له، زي صاحب شركه صغيره او مدير تنفيذي لشركه كبيره. وبرضه في الليفل ده بتلاقي اليوتيوبرز والانفلونسرز التقال. هنا انت بتبقى اغلب الظن عايش في فيلا، معك عربيه مرسيدس او بي ام، بتسافر فيرست كلاس، بتصيف في مراسي او الجونه، وتقدر تامن حياتك لفتره قدام وحياه اولادك. بس لازم تبقى حريص في صرف الفلوس بدل ما تفلس، اصل ال 30 مليون دي مش ثروه. نعم مش ثروه، لان الناس دي شايفه انها فقراء مقارنه بالمستوى اللي جاي. تاني ليفل من 30 ل 100 مليون، ده المستوى اللي فيه اغلب الممثلين المشاهير ولاعيبه الكره التقال. هنا انت دخلت ليفل الكبار، اغلب الظن عندك اكتر من فيلا في اماكن مختلفه، تركب بورش وفراري، مش بتحجز اوضه في فندق، انت بتحجز سويت، بقى عندك اسيستنتس وفريق عمل عشان يساعدوك في مهامك اليوميه. وصعب حد يوصل لك كده على طول، لازم يعدي على الاسيستنتس بتوعك وياخد ميعاد ويا يقابلك يا لا. كمان انت هنا يا باشا مش بتسافر فيرست كلاس، بتسافر برايفت. عاوز تجيب عمرو دياب وتامر حسني في فرح او حفله، حقك. طبعا الناس دي المفروض انهم عايشين في جنه، بس برضه حاسين ان ناقصهم حاجه، نفسهم يخشوا الليفل الثالث من 100 ل 1000 مليون، اللي بيتقال عليها بليون او مليار. الناس اللي في الليفل ده بتبقى صاحبة شركة كبيرة او ليها نسبة في شركة من الشركات اللي الناس كلها عارفاها، وهتلاقيهم بيستثمروا فلوسهم في اكتر من حاجة. في الليفل ده انت بيبقى عندك اكتر من بيت في كذا دولة حوالين العالم، وعندك في كل بيت من دول طقم السيرفيس بتاعك والخدم وعربيات فارهه من اللي نفسك فيها. في الليفل ده لو عاوز تقدر تشتري يخت بيبدا كده من 15 مليون، وجزيره خاصه بتبدا ب 20 30 مليون. الليفل ده بتلاقيه مصاحب الممثلين والمغنيين المشاهير، وبيعزمهم على المناسبات والحفلات اللي بيعملها، زي الفرح بتاع بنت المرشدي. المستوى ده ممكن فيه تخلي اي حاجه ده، موبايلك، عربيتك، القصر بتاعك، حتى الحمام وورق التويلت تقدر تخلي ده. وده الليفل اللي بيقدر يشتري القطعه الفنيه اللي بكام مليون. تخيل لو ده الليفل الثالث، امال الليفل الرابع والاخير عامل ازاي؟ الليفل ده فيه 2755 شخص بس من اصل 8 مليار بني ادم، ودي اكتر فتره في تاريخ البشريه يبقى فيه العدد ده من البليونيرز. في الليفل ده حرفيا انت اي حاجه بتتمناها تقدر تحققها في اي وقت. نفسك تتعشى في يوروب، روح المطار، اركب طيارتك الخاصه اللي هتلاقيها مستنياك، تروح العشاء وتقضي لك يومين في قصر من القصور بتاعتك وترجع وقت ما تحب. ولو عاوز تروح وترجع بسرعه صد رد بمزاجك. طيب يا عم انت مكسل ونفسك هفاك تاكل حاجه من ايد الطباخ الجامد اللي في المطعم ده، باشاره صباع منك فريق العمل بتاعك يتشقلب عشان يتواصل معاه ويعرض على الطباخ رقم ما يقدرش يرفضه ويقول له هبعت لك الطياره الخاصه تاخدك وترجعك. نفسك تسمع مغنيه معينه؟ ساعة زمن تبقى عندك وانت بتعشى، ايه يعني عشوه كلفتك 3 مليون تحت رجليك. ويترأس ال 2755 بليونير لاول مره برنارد ارنولد بقاله 3 اسابيع، ثروه قدرها 196 مليار دولار او 3 تريليون جنيه. ده بقى رقم ما ينفعش تخيله لانه محتاج فيديو تاني لوحده. الاربع مستويات دول عندهم كام مشكله صغيره، عندهم ازمه كبيره في بناء العلاقات مع الناس، لان دايما في هاجس جواهم، هل الناس دي عارفاني عشان فلوسي ولا عشاني؟
وده بيزرع جواهم أمراض نفسية زي الشك والعزلة وأحيانا الاكتئاب وغيرها من الأمراض اللي مفيش أي كم من الفلوس ممكن يعالجها. وطبعا الحقيقة الوحيدة اللي مفيش عليها أي خلاف وهي الموت. أغلب الأشخاص اللي في الليفلز دي بالرغم من كل الفلوس اللي عندها لما بتبص على الليفلز اللي فوقيها بتحس إنها فقيرة وناقصها حاجات كتيرة قوي. كلنا فينا نفس العيب أيا كانت حالتنا المادية، بنبص على غيرنا ونحس إن ناقصنا حاجة مهما كان عندنا كتير. لو انت عندك كهرباء ونت وعايش في بيت وبتنام على سرير ولاقي اكل فانت اغنى من 75% من الناس. عمر ما كان الغنى ان ما يبقاش في حاجة ناقصاك، الغنى ان يبقى عندك اللي مكفيك.